بقالي كتير ما فتحتش معاكم منتج، فتعالوا النهارده نفتح منتج وهو لأول مرة في الصفحة. تخيلوا هيكون ايه؟ شايفك بتفكر كتير. هو المنتج النهارده هيكون عن مجال ايه؟ مجال التليفونات. تعالوا النهارده نتكلم عن وحش كان في الفئة الاقتصادية، ولكن بسبب ارتفاع الأسعار بقى فئة متوسطة. متعرفش ازاي، بس يعني ماشي. بس إمكانياته بصراحة جميلة، إمكانياته أعلى من الفئة الاقتصادية، إمكانياته ده فئة متوسطة. تعالوا النهارده نتكلم عن ريلمي جي تي ماستر اديشن، عشان في منه الريلمي جي تي العادي. ده الماستر اديشن، ده الوحش بتاعهم بقى. لسه هنشوف التصميم بتاعه والجمال اللي فيه من جوه. نبتدي اول حاجه بالعلبه. لازم افصص كل حاجه بالتفصيل. بصراحه انا عجبني الديزاين بتاع العلبه جدا، عجبني الشكل بتاعه. تحس ان بيدي كده زي الوان. بصوا زي في الوان كده بيديها لما بتبتدي تحركه. عامه خامة العلبة كويسة، يعني مش البلاستيك الضعيف أو كده إن هي تتقطع بسهولة مثلا. كويسة عامة. تقريبا مفيش جنب واحد مش مكتوب فيه ريلمي جي تي ماستر اديشن. عندك واحد اهو، وعندك ريلمي هاي بالبونت العريض، عندك ريلمي هاي تاني برضو، عندك دي اكتفى بكلمة ريلمي فقط، دي حط لك الاندرويد، لا دي سابها لك فاضية يعني عشان لو انت حابب تحط حاجة من عندك. وهنا حط لك المواصفات اللي هي بتكون الاساسيات بتاعة التليفون. شوية حاجة كده محدش بيقراها. تعالى كده نفتح العلبة كده ونشوف ايه اللي جواها. بسم الله. جميل اوي انت بتفتح علبة تليفون. احنا كده الوقت هيخلص، عايزين نخلص. ما فيهاش حاجة. دي أول حاجة بتظهر قدامنا، مش عارف ايه دي، شوية ورق. دليل الاستخدام السريع مع ان محدش بيهتم بيه أصلا. ايه ده؟ تقريبا دي شهادة الضمان. ده ما شاء الله حاطين ورق بضمير قوي. ده انجليزي. ده الأمان بقى والسكيورتي والحاجات دي مش مهمة. العلبة شكلها حلو بصراحة يعني. لا جامدة. نبتدي بأول حاجة بالتليفون. طلعوه ازاي ده؟ اهو شكله جامد بصراحة، ولسه هوريكم ظهره عامل ازاي. بصوا حتى هنا في زي لمعة، لما بيتحرك كده في النور بتحس بيدي أنوار كده ولمعة. باين كده. أقرب تاني. لسه هنفتحه ده، خليه في الآخر. تشد البتاعة دي. لا خامتها حلو. في هنا بيقابلنا أول حاجة الشاحن. سلك شاحن، بس عاملينه ما شاء الله تخين وعاملينه بضمير، يعني يستحمل معاك لو انت شخص مهمل او بتقطع الشواحن وكده يعني. الإبرة المعتادة ما فيهاش أي حاجة. الجراب وبصراحة شكله فخم. بصوا فيه زي تضليعات كده، زي المستطيلات كده، مش مستقيم كده، لا يعني فيه رسومات حلوة، ولسه هتعرفوا ليه الرسومات دي معمولة يعني. راس الشاحن 67 واط. مش محتاجين العلبة دي في حاجة. محتاجين الجراب. خليه فيما بعد. نبتدي بأول حاجة بالتليفون. تعالوا كده نفتحه بسلو موشن بطيء كده. بسم الله. مش راضي يتفتح، مش عارف فيه ايه. هو اشتغل لوحده ما شاء الله، يعني هو مبسوط مني. بص بقى، كنت بقول لكم ليه في تضليعه دي بتاعت المستطيلات اللي في الظهر، ليه؟ عشان بصوا في تضليعه في رسمه التليفون من ورا. يعني انا مستغربها بصراحه. والمفروض ان ده بلاستيك، بس بلاستيك تحسه منقوش كده. تعرف عاملين ازاي الرسومات دي؟ بصراحه شكلها جامد قوي، عامله تفاصيل جامده قوي في التليفون. يعني انت لو مش شخص مهمل وبتحافظ على التليفون امشي بيه كده، يعني هيبقى شكله جامد. وشكله جامد يعني، جامد دي قليل عليه بصراحه، شكله جامد قوي. غير ان الفريم بتاعه ده من البلاستيك، مع ان ما يوحش من البلاستيك، لانه ما شاء الله يعني شكله جميل وليه فتره كبيره في الاستخدام. ما شاء الله حلو، ما حصلش فيه حاجه. هو ده شكله من الجناب كلها. ده شكل الشاشة بتاعته، يعني حاجات بديهية. بس برضه هرجع لنفس النقطة، أهم حاجة بالنسبة لي ظهره شكله جامد جدا. بعد ما فتحنا الجهاز أو هو اشتغل لوحده من غير قصد، مش هنختلف في المسمى يعني. تعالوا نشوف المواصفات بتاعة الجهاز. أول حاجة نتكلم فيها وهي البصمة بتاعته. بتيجي من تحت أهي، دايرة صغيرة كده أهي، دوس عليها بيفتح على طول. تعالى نجرب تاني. دوس عليها يفتح على طول. جرب تاني. طب نجرب مثلا أميل إيدي شوية، فتح أهو. نجرب من بعيد شوية.
اهو من نص البصمه حتى فاتح، يعني مش لازم تحط صباعك على البصمه كلها. البصمه بتاعته سريعه وجميله بصراحه، هي بصمات ريلمي بتكون سريعه لوحدها مش محتاجه، غير طبعا الفيس اي دي فيه سريع، الفيس انلوك يعني عشان ما اكونش بقلد ابل وكده يعني. اول واكتر حاجه عجبتني في الجهاز ده ظهره فيه فيبور شامبر، وده كويس جدا، طبقه تستحمل جدا معاك في الحراره في الاستخدام العادي. يعني انا جربت بصراحه صورت بيه بالكاميرا بتاعته لفتره استخدام طويله مقارنه بالتليفونات اللي ما فيهاش فيبور شامبر، بصراحه استحمل كتير وما سخنش، كان بيبقى دافي بس مش سخن عكس بقيه التليفونات الباقيه، فبصراحه دي ميزه حلوه فيه. ونبتدي اول حاجه بشاشه الجهاز الجامد ده، فهو شاشته بتيجي ب 146 انش، هي صغيره شويه بس جميله. انا بصراحه بحب الشاشات الصغيره دي، ما بحبش التليفونات الكبيره بتضايقني. بتيجي من نوع سوبر اموليد، وبتيجي بدقه فول اتش دي بلس كويسه، ولسه هوريكم تجربه الشاشه والاستخدام وهتشوفوا الاداء بتاعها عامل ازاي. كمان بتيجي ب 120 هرتز تردد ولكن مش متكيف، فتخلي بالك لو هتشغل 120 هرتز هيبقى فيه استهلاك اعلى للطاقه، ولكن هو في 60 هرتز بصراحه كان كويس في الاستخدام، ما كانش عندي مشكله فيه. كمان بيجي بدعمه الاتش دي ار 10 والوانه جميله، ولسه برضه هوريها لكم في الفيديو. بيجي بدعمه ال1000 شمعه، فده كويس في الاضاءه، مش افضل حاجه ولكن جميل جدا بصراحه. انت في تليفونات دلوقتي ما بتوصلش ل 1000 نتس، فده ك1000 نتس ده كويس في الاضاءه، واظن انت مش هتبقى متضايق لو انت بتستخدمه في الاضاءه، او لو انت في الشارع مثلا هتكون شايف كويس، مش هيكون عندك مشكله. اكتر حاجه عجباني فيه والاولويز اون ديسبلاي، وان هي شكلها جميل كده، تحس انها مش زي الشاشات اللي بتلاقيها فاتحه قوي او تلاقي فيها الوان كتير قوي. لا بص، ساعه بسيطه جدا، بطاريه، نسبه البطاريه، تاريخ، حاجات بسيطه جدا، ما بيزودش كتير، حط لك على قد الحاجات البسيطه اللي انت بتستخدمها مش اكتر. لو في مثلا نوتيفيكيشنز اي اشعار جالك يحطه لك، لكن ما يفضلش زي تليفونات تانية يقعد يحط لك حاجات كتير قوي مبهوقه في الشاشه، تحس ان الشاشه كانها شاشه عاديه لانك بتستخدم التليفون وفاتحه، فده بيعمل استهلاك اكبر، لكن دي موفره اكتر للبطاريه. خلي بالنا من نقطه مهمه، وهي طبقه الحمايه اللي على الشاشه دي ضعيفه، فالافضل انت تجيب له سكرينه عشان تحميه. سكرينه مثلا ازاز، مثلا في الانواع الازاز الفخمه او النظيفه بتستحمل اكتر في الصدمات، يعني ما تجيبش اللي هي السكرينات الضعيفه او اللي هي البلاستيك الخفيف دي تتكسر بسهوله، لا يعني انت جايب تليفون ستاندرد، هات حاجه نظيفه تستحمل. خلي بالك من نقطه مهمه جدا، ان التليفون ده مش مقاوم للميه، فما تفكرش تحطه في الميه عشان هتزعل عليه جامد. وبعد ما خلصنا مواصفات الشاشه الجميله دي، هسيبك مع تجربه الشاشه والالوان والجمال بتاع الشاشه دي. الموبايل الجامد ده بينزل ببروسيسور سناب دراجون 778 جي بتاع الجيمنج، هو حلو عامه ومقبول، ما فيهوش اي مشكله في فئته السعريه دي، فهو كويس مش هيواجهك في اي مشكله. كمان بينزل برامات 6 و8 بتردد 2133 ميجا هرتز، ده لو التردد القديم، وبينزل بمساحه تخزين 128 و256 برضه بالنوع القديم، بس ما فيهمش اي مشكله. مع تجربه الثلاث حالات مع بعض دول عاملين تكامل حلو جدا، عاملين اداء حلو جدا، مش هيواجهك اي مشكله او تحس انه بطيء او تقيل او كده، لا ما فيهوش اي مشكله. خلي بالك من نقطه مهمه جدا، ان انت لما هتجيب التليفون ده تشوف استخدامك ايه، لانه ما بيدعمش مايكرو اس دي، فتشوف لو استخدامك خفيف يبقى 128، استخدامك تقيل 256، فشوف انت استخدامك ايه بالظبط قبل ما تشتري. وهسيبك شويه مع تجربه استخدام الموبايل ده وتشوف تحكم بنفسك.
الموبايل ده بيجي باندرويد 11 وهيتحدث لاندرويد 14 عادي جدا، وبيجي ببطاريه 4300 ملي امبير وبشاحن 65 واط وشاحن سريع بصراحه، يعني تقريبا في متوسط نص ساعه بيشحن، فده كويس جدا. هو النقطه بس اللي مستغربها ان البطاريه ليه قليله، يعني ما حطاش 5000 ملي امبير مثلا مع الشاحن ده، كانت هتعمل اداء اعلى بكتير من ده، يعني مده الاستخدام كويس، ولكن ليه ما يخليهاش مثلا 5000 ملي امبير فيعمل لي وقت اطول كمان، فيزود لي فتره الاستخدام اكتر، بدل ما انا هستخدمه مده ساعات محدده استخدمه مده ساعات زياده اكتر كمان. ال 700 ملي امبير الزياده دول لو وصلها لي 5000 تبقى كويسه جدا، خلي التليفون ده عالي قوي. بما انك لسه بتشوف الفيديو لحد دلوقتي ما تنساش تعمل متابعه واشتراك عشان يوصلك كل جديد وتكون متابع كل حاجه اول باول. وتعالوا نتكلم شويه عن الكاميرات. فالكاميرا الاساسيه بتيجي 64 ميجا بكسل هي دي، الكاميرا الثانيه 8 ميجا بكسل وهي الالترا وايد وهي دي، الكاميرا الثالثه ماكرو 2 ميجا بكسل وهي دي. عارف بصراحه هي فكره الماكرو دي يعني دايما كل تليفونات ريلمي بيضيفوها فيها، تقريبا كماليه لازم تضاف وخلاص. تصوير كاميرا التليفون ده جميله جدا، ولسه هنزل لكم شويه صور تشوفوها وتحكموا بنفسكم. كمان تصوير الفيديو في التليفون ده جميل، ولكن المشكله اللي هتواجهك ان ما فيهوش مثبت بصري، فحاول تظبط ايدك وانت بتصور كويس عشان تطلع الصور مظبوطه. بس عامه كصور وكفيديو كويس. تصوير الفيديو اساسا فيه بيوصل لحد 4K 30 فريم و1080 60 فريم، تقدر تصور بيه اي حاجه، تعمل محتوى، تصور فيديوهات، تعمل اي حاجه عامه، حتى لو انت بتحب تصور الطبيعه تصورها، كاميرته جميله، وخصوصا الماكرو دي في تصوير، وخصوصا كاميرا A few moments later. وخصوصا كاميرا الماكرو في تصوير الحاجات القريبه والمناظر الطبيعيه جباره. تصوير الكاميرات في المجمل جميل جدا، سواء تصوير الفيديو جميل ومناسب جدا، وحتى في تصوير الصور العاديه برضو جميل جدا، جربتها في تصوير الصور العاديه خالص وصور البورتريه والنايت مود، فبصراحه في مختلف الاوضاع كانت مطلعه اداء جميل جدا. وهسيبكم دلوقتي مع شويه صور وتحكموا بنفسكم. دلوقتي هسيبكم مع تصوير الفيديو بالموبايل ده بالكاميرا الاساسيه بتاعته وتحكموا بنفسكم. ودلوقتي هسيبكم مع شوية صور سيلفي بالكاميرا بتاعته، سواء صور عادية أو بورتريه أو نايت مود وفيديو تحكموا بنفسكم. الموبايل ده بيجي بواي فاي 6 بلوتوث 5.2، بيدعم NFC بتاع الشرايح، بيجي بشريحتين من نوع نانو، وبيدعم ال 5G، واتصاله بصراحة جميل جدا، حتى لو انت قاعد في مكان شبكته ضعيفة هتلاقي الاتصال والشبكات فيه كويسة جدا. كمان بيجي بصوت سماعات من نوع مونو مش ستيريو، فالصوت مش افضل حاجة بس حلو، يعني يشغل لك اي حاجة عادي. او كده بيجي بسماعتين، سماعة من فوق وسماعة من تحت، بيشتغلوا مع بعض، فعامة مقبول. بس يا سيدي، ودي كانت نهاية الفيديو عن الموبايل الجامد الجبار ده. اكتر حاجة عجباني فيه بصراحة الديزاين بتاعه، يعني حاجة جميلة، والاضاءة اللي بتحسها طالعة من الكاميرا عمالة تتحرك دي زي كده مثلا، فبصراحة عجباني جدا، يعني شكله بصراحة جبار جدا. وعلبته اهي، علبته شكلها جبار جدا بصراحة، يعني ده شكل علبة تليفون، يعني حاجة كاسرة كده، تشوفه من بره بس تنبهر بيه وتبقى عايز تشتريه. ده كان الملخص المفيد عن موبايل الريلمي جي تي ماستر اديشن، عشان لو حابب تجيبه وتبقى عارف اسمه بالظبط. قول لي بقى انت ايه اللي عجبك في التليفون ده، ايه المميزات اللي عجبتك اكتر، ايه العيوب اللي ضايقتك منه، في مثلا ميزة او عيب انا ما قلتهمش برضه قول لي ونشارك فيهم. قول لي ايه رايك في تصوير الصور اللي صورت بيها الفيديو، ايه رايك في الكاميرات بتاعته عامة، في الاداء، في الشاشة بتاعته، شاركني في كل ده. طبعا لو محتاج مساعدة في اي حاجة، محتاجني اساعدك في مراجعة ما في التليفون، عايز تشتري تليفون، عايز تشتري حاجة معينة مش عارف
تعمل ايه بالظبط، سماعات مثلا، ساعات، تليفون، لابتوب، الحاجات دي كلها قول لي وانا هساعدك ان شاء الله. ولو محتاج اني اعمل فيديو هعمل لك فيديو ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. لو محتاج مقارنه بين تليفونين، اي حاجه انت عايزها برضه هتلاقيني معاك ان شاء الله. وما تنساش طبعا تتابعني على الاربع منصات: فيسبوك، اليوتيوب، الانستجرام، التيك توك. هتلاقيني بنزل عليهم كل حاجه مختلفه تماما عن المنصه اللي بعدها عشان يكون في تنوع في مجال التكنولوجيا عامه. وما تنساش تتابعني على الاربع منصات دول عشان تشجعني ان انا ان شاء الله اكمل واستمر، وتدعمني ان شاء الله عشان الواحد يكمل ويعرف يطور من اداؤه اكتر واكتر. واتمنى اشوفكم على خير ان شاء الله. سلام.